وهي بتعمل شعرها في الكوافير، بتقول لها عايزاك النهارده تعملي لي قصه كويسه عشان النهارده فرحي انا وحبيبي ده، وبتتضايق لما بتشوف ان ده عريسها عشان اصلا كانت مرتبطه بيه، وبتقول لها ماشي هعمل لك قصه هتعجبك. وعشان تبوظ الفرح بتمسك المقص وبتبدا تقص شعر البنت كتير لحد ما بتخليه صغير جدا وشكله مش نافع خالص، والبنت بتكون قاعده على كرسي ومش فاهمه ايه اللي بيحصل، وبتقول لها فتحي عينك وقولي ايه رايك. واول ما بتبص على نفسها بتتسرب من اللي عملته وبتبدا تزعق معاها، وبتقول لها ايه اللي انت عملتيه ده انا فرحي بكره. وبكل برود بتقول لها دي مش مشكلتي. وبتدخل المديره وبتقول في ايه، وبتقول لها دي بوظت شعري وبكده مش هعرف احضر فرحي. والمديره بتستغرب وبتقول لها عملتي كده ليه، وبتقول لها عشان دي اللي خدت حبيبي مايك مني. وبتوريهم الصوره هما الاثنين متصورين مع بعض، وبتقول لها انت البنت اللي كانت بترن عليه الايام اللي فاتت، وبتقول لها عشان هو لسه بيحبني انا. وبتقول لها انت انسانه ما عندكيش اي انسانيه ولا رحمه، انا كده مش هعرف اروح الفرح والفرح هيبوظ. والمديره بتتاسف على اللي عملته وبتقول له اقعدي وانا اعمل لك شعرك. وبعد شويه بتعمل لها شعرها وبتخليها كمان احسن من الاول، وبتفرح جدا وبتقول لها كده محدش يعرف انه تركيب. وبتقول لها بس عملتش ازاي كده، وبتقول لها اتصرفت. وبعد شويه بتخرج بنت لقصت شعرها وشعرها بايظ وبتعرف ساعتها عملت ايه وبتفرح جدا، والفرحه بتبقى فرحتين.